السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة، نتوما وليداتكم عائلاتكم كاع الناس اللي عزازين عليكم يا ربي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. توحشتكم، توحشت القناة ديالي. كما كتشوفوا راه غبرت عليها واحد شوية وتوحشت الصراحه، توحشت ندير فيديوهات، توحشت نبارطاجي معاكم، توحشت التعاليق ديالكم. شكرا الناس اللي سولت عليا واللي كتصيفط ليا ميساجات كيقول لي كي دايرة، لاباس عليك، شنو اخبارك، ياك كلشي مزيان. الناس اللي كتصوني عليا في الواتساب وكتخلي ليا ميساجات، بارك الله فيكم، هلا يخطيكم، انا كلشي مزيان، اللهم لك الحمد، الحمد لله والشكر لله على كل حال وعلى اي حاجة. كيف ما كتعرفوا راه كل نهار ونهارو، كل وقت ووقته. انا غبرت على القناة ديالي، كانت شي ظروف اللي عائلية شخصية، والحمد لله والشكر لله غيدوز كلشي مزيان ان شاء الله باذن الله. والحمد لله كان يعني تعرفوا الوقت دابا ديال البرد، الوليدات كيمرضوا، والصراحة كان عندي يعني كوموندات ما كنخدمهم، ما كنقدرش نصور الصراحة. صافي هادشي اللي كاين، يعني الحمد لله والشكر لله، هادشي اللي قسم الله. والله الا الصراحة نقولها لكم، والله الا راه عرفتوا دابا الهضرة راه كلها تالفه ليا، حيت مني ما كتبقايش تهضري في القناة ديالك وما كتبقايش ديري فيديوهات كتجيك صعيبة، بحال يلا اول مرة غتديري الفيديو في القناة ديالك، يعني كيجيك شوية صعيب باش تهضري وتقولي داكشي اللي باغا، فهمتوا؟ هادشي اللي كاين. كما قلت لكم يعني الحمد لله ما كاينش شي حاجة اللي خايبة، الحمد لله والشكر لله. وكنتمنى مني غنبدا الفيديو ديالي دابا، كنتمناكم تدعوا ليا مع واحد السيد من العائلة ديالنا واللي هو ولد جيراننا، تدعوا معاه ان شاء الله بالشفاء العاجل، دعوا معاه كاملين كاع اللي تصادف بالفيديو، حتى اللي اول مرة غيشوف القناة ديالي، محتاجه منكم غير الدعاء الولد جيراننا، دعوا معاه بالصحة والسلامة والعافية طولة العمر ان شاء الله، وتوقفوا على رجليه لوالديه ولوليدو ولينا حتى حنا ان شاء الله باذن الله. نسالكم الدعاء ما تنساوش، وما تنساوش حتى العائلات ديالنا والناس اللي مرض كاملين، اللهم شافيهم كاملين يا ربي، كل شيء كاع الناس اللي مرضين يا ربي تخفف عليهم وتكون معاهم وتعطيهم الصحة والسلامة والعافية، والحمد لله والشكر لله على قضاء الله. والموتى ديالنا اللهم ارحم جميع موتى المسلمين يا ارحم الراحمين. اللي عنده شي حد من العائلة ديالو مريض كندعيو ليه بالشفاء، واللي عنده شي حد من العائلة متوفي كندعيو معاهم كاملين بالرحمة والمغفرة. قلت لكم غبرت عليكم الصراحة، والله الا راه الهضرة كلها مخلطه، بحال يلا اول مرة غندير فيديو. ان شاء الله باذن الله نرجع معكم ان شاء الله الفيديوهات ديالي. كما كتعرفوا انا ما كانتش كتشدني حتى شي ظروف على القناة، ولكن هاد المرة ما كانش عندي الوقت نهائيا، كان الوقت مزير بزاف كما قلت لكم، يعني ظروف عائلية وداك الشيء شخصية، صافي ما بقيتش كنقدر نصور، خصني غير ندير ال commande بالزربه نمشي نقضي الغرضات، صافي ما بقاش عندي الوقت وما كانش عندي الخاطر نهائيا والله العظيم، هذا ما كان. ودابا ان شاء الله باذن الله غادي نرجع القناة ديالي كيف ما كتعرفوا، كنقولها لكم دائما متتبعين الاوفياء ديالي، القناة ديالي ماشي ساهله باش كدير القناة، ماشي ساهله باش كتبارطاجي فيديوهات، ولا يجيوكم فيديو غير هكا كتحطيه، راه كون كان ساهل كون راني كنبارطاجي الفيديوهات حاليا، ولكن راه ماشي ساهل. واللي كيعرف هادشي هو الناس اللي عندهم القناة، هما اللي كيحسوا بهاد القضية ديال انك تبارطاجي فيديو راه ماشي ساهله. والله يقدرني والله يعطيني الصحة والسلامة. شكرا لصحاباتي وعائلتي وكل شيء اللي كيقول لي غير رجعي حطي راه توحشناك، كل مرة كنقلبوا القناة ديالك كنقول لعل وعسى تكوني حطيتي شي فيديو. صراحة شكرا لكم بزاف، هلا يخطيكم من القلب، حتى انا كنبغيكم بزاف كما كتبغوني وكتفرجوا فيا. الله يكثر خيركم ويسر لكم اموركم ويحفظ لكم وليداتكم وكاع الناس اللي عزازين عليكم. انا حطيت لكم هذا الفيديو غنحطه ان شاء الله مع الصباح، وان شاء الله في العشية غادي نحط فيديو شحال ما قدرت حاليا نعوض حتى بجوج فيديوهات ان شاء الله، لا قدرني الله غنتسجع واحد شوية الا قدرني الله باش نعوض هذوك الايام اللي ضاعت، يعني حيت ملي كتحبسي الفيديوهات كتحبس المشاهدة، كيحبس التفاعل. ما كيبقاش يعني اليوتيوب كما الاول، يعني تجيبها المشاهدة اللي كانت عندك غير هذيك 200 ولا 300، كيشوفك يعني تعطلتي، حيت اليوتيوب راه بحال وخدمه، فهمتوا؟ يعني خدمة كتخدمي راه كتجيبي شي حاجه، ما خدمتيش راه ما كتجيبي والو. راه بحال هكا اليوتيوب، خدمتي راه كيعطيك، ما خدمتيش راه ما كيعطيكش. وهذا الشيء اللي كاين. ما شهيتكم في هاد الكرعين. اكيد طبيعة الحال الفيديو كان عندي غير هضرت فيه الهضرة اللي جديده. الفيديو بطبيعة الحال راه كان عندي قديم وعندي فيديوهات بحال هكا، ولكن فينا هو الوقت اللي والخاطر اللي غنبرك ونهضر ونتحدث معكم عادي. الفيديوهات اللي عندي نحطهم ونبقى داويه معكم، ولكن والله العظيم عذروني ما قديتش. وانا جيت نطمئنكم عليا، نقول لكم باللي راني بخير وعلى خير والحمد لله كلشي مزيان. وهذا الشيء اللي قسم الله سبحانه وتعالى، الحمد لله. الحياة هي هذه، انسان راه غادي مع وليداته وعائلته وجيرانه وحبابه حتى يدير الله تاويل ديال الخير ويدير الله ما دار. هذا الشيء اللي كاين. هو مشاهيتكم في الكرعين كما قلت لكم. الكرعين ديال هذا الوقت الصراحة، هاد البرد هذا كيبغي غير الحاجة اللي هي سخونة ودافيه وزوينه، لا لوليداتنا لا لصحتنا لا اي حاجه. كتبغي الحاجة سخونة بحال الكرعين، بحال القصريه ديال الكسكسو، قصريه ديال الرفيسه، يعني الحاجة اللي هي سخونه، اللوبيا، العدس، يعني البصاره، الحاجة اللي هي سخونة بحال هكا. الصراحة انا من عشاق العدس، كيعجبني العدس بزاف، خصوصا الا كان مع الحار، وكاس ديال اتاي وشوية ديال الخبز ديال القمح، هذاك هو الغدا المفضل عندي انا والله العظيم. ايوا الحمد لله على كل حال، اللهم اديمها علينا نعمه واحفظها من الزوال. صراحة ضربنا شوية البرد وعيانين، والله ما عرفنا الناس راه كلشي مرادين، راه من تقريبا الاخر ديال شهر 12 والحال، يعني الناس كلشي مرضوا، مرضى اللي كلشي، يعني كلشي ضاربوا البرد، كلشي عيان، كلشي الراس، العظام، كلشي اللي سولتيه كتلقاي عنده نفس الاعراض. وكنديروا ال test ما كتكون حتى شي حاجة، كتكون يعني غير هاد الجو خايب بزاف. الحمد لله والشكر لله، اللهم شافينا وعافينا وحفظنا وحفظكم يا ربي. ما تنسونيش تخليو لي التعاليق ودير لي اللايكات، اللي تفرج في الفيديو يدير ال like ويبارطاجي مع العائلة ديالو. وشكرا لكم والدعم ديالكم، وانا معاكم ان شاء الله باذن الله. شجعوني حتى نتوما، ولو غير بمشاهدة، ولو غير بال like، ولو غير بالتعليق، اي حاجة كديروها في حقي كنقولها لكم دائما. فبارك الله فيكم كاملين، كاع الناس اللي كيشوفوا الفيديوهات ديالي. وكما قلت لكم رجوع بقوة ان شاء الله القناة ان شاء الله باذن الله. نتمنى ما تجي حتى شي ظروف اللي هي خايبة واللي تشدني على القناة ديالي ان شاء الله، وغنبقى نخدم عليها حتى تطلع ان شاء الله باذن الله، حيت ماشي ساهل كما قلت لكم. عامين ديال تماره وديال الفيديوهات وديال كتسناي وكدير لك القلق، كدير لك العصاب، كدير لك كاع اي مرض كتجيبو لك هاد القناة هادي، حيت راه ماشي ساهله، راها صعيبة خواتاتي. والحمد لله وانا معكم ونكمل معكم فيديوهات اخرين ان شاء الله باذن الله الى فيديو اخر.